نبداو البرنامج ياك؟ نبداو البرنامج. نبداو اسيدي. يلا شكون اللي باغا تطلع دير l'annonce ديالها؟ شكون اللي باغا تطلع دير l'annonce ديالها؟ شكون اللي باغا تطلع تتزوج بمعنى الكلمة؟ تكتب لي انا ولا IP ولا مهتمة. بسم الله على بركة الله. بسم الله. واحد قال لي اعطي شي 200 اورو. اسير لي ماك لقيتها تا انا 200 اورو. سير لي ماك. اللي باغا تطلع تزوج تكتب لي انا ولا IP ولا مهتمة. بسم الله على بركة الله. بسم الله على بركة الله. نشوفوا الجيش شكون اللي فيه بعدا. ال guests ها هما، غا هما كيسبقوا يصيفطوا ال guest وكيريحوا غير هما، غير هما، غير الناس الزوينة كيسبقوا كيعمروا ال guest. تبارك الله، غا هما، غير الناس الزوينين. احترمونا شوية. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاميرا اختي. واخا خويا عافاك ما تزوز. معاك. شوف واش عرفتي مرتكبه ملي طلعت معاك. انت فايته طالعه؟ لا لا، اول مرة. يلا مسحي ديك الكاميرا ديال. واخا لا تعرف كنشرب الماء، راني عرفتي شي راني محظوظة اليوم ما طلعت معاك. دابا فين كتمسحي؟ مسحتي اللورانيه انت باش تصوري باللورانيه ولا القداميه؟ سي. راكي كتمسحي اللورانيه، مسحي القداميه. انت باش كتصوري دابا؟ داري الخلعة ملي طلعت معاك، مرتكبه. لا انت دابا انت اين كاميرا كتصورك، اللورانيه ولا القداميه؟ والله تتقلب، والله تدخت. انت عاب شوية، عاب شوية، عاب شوية، عاب شوية. شربي مويه بعدا، شربي مويه، شربي مويه، شربي مويه، شربي مويه، شربي. راه غنزبر بو شي واحد فيكم قسما بالله العظيم. مريح شوية، نقص شوية من الضحك. مسحي الكاميرا. كاينه واحد التقيبه راهي قدامك، شتيها قدامك تقيبه. ها انت شوف، ها شوف، ها انت ديري كي غندير. ها شتيها هكا. ويلي على الصوته، سكرات الموت. ها انت شوف، ديريها، مسحي، ضربي مزيان، هاك دير دابا مزيان. امسح مزيان، ديري يديكوك. خفنا نمشيو نهبط نديرو لا شي لا، حاجة. انت شوف عزويفك وديريها صافي. خفنا نديرو شي حاجة نصدق هابطة. انت تتشوفيني ياك؟ كنشوفك، انت ما كتشوفنيش. انا تنشوفك، تنشوف. انت شوفي في مزيان. ها انت غديريها هكا، هكا غتمسحي الكاميرا هكا. مسحي، مسحي، مسحي كي كندير انا. شدي كمك وديريها عباد الله. صافي، برافو عليك. اسماك الله. انايا فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء، تبارك الله ما شاء الله. شهاد الجمال وشهاد الزين وشهاد الفنون، تبارك الله. الله يحفظك ليا. ما شاء الله تبارك الرحمن. ودي زربنا وصافي. يا غا زربنا وصافي. سماك الله. قلت لك فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء. شحال في عمرك؟ كبيرة شوية، عندي 46 عام. هادو اللي تورخوك ما تورخوكش مزيان. لا والله العظيم ما متورخاش مزيان، والله ما متورخا. واخا تقولي لي قلت 46 عام ما ديالك. قولي لي فين ساكنة؟ أنا ساكنة بمدينة الدار البيضاء. دابا حاليا في الدار البيضاء؟ آه، حاليا في الدار البيضاء. مزيان، وانت فايت فيك الزواج؟ لا لا، عازب. عزبه؟ اه. مازال عازبة. مازال بنت؟ مازال بنت. قولي لي اش كديري في حياتك؟ خدامة في واحد المكازة. ديالاش؟ المواد الغذائية. مكازه ديالك؟ لا لا، ماشي ديالي، خدامة. خدامه. عاملة عاملة، بحال قلتي معمل وصافي. مزيان، تبارك الله. قولي لي تبليتي شي شوية في حياتك؟ تبليتي بشي كارو، شي شيشه؟ لا، والو. ما درتي حتى حاجة في حياتك؟ والو. خير ان شاء الله، يعني zéro بليه. zéro بلية. الناس كلشي هنا كيقول لي غزاله هاد السيدة تبارك الله فنه، الله يحفظها لوالديها. الله يكبر بك أسف. قولي لي، كتصلي؟ كنصلي. كتصلي، مزيان، يعني محافظ على صلاتك، الصبح في وقته، الظهر في وقته، العصر في وقته، المغرب في وقته، العشاء في وقته. الحمد لله. الحمد لله. قولي لي، هاد السيد اللي ناوية انت تزوجي به، ولكن هنا ما غنتفقش انا وياك، انت عندك 46 عام، عندك يضحك عليك الشيطان تقولي لي خصني شي واحد كبير، راه هنا ما غاديش نقبلها منك. ايوا شحال خصو يكون عنده؟ ايوا باش نكون انت باقا بنت وباقا عزبه مع راساتك وانسانه باقية الله ما شافت ما تشوفت، يلا غتقولي بسم الله في الحياة وتعيش العلاقة الزوجية وتعيش الحلاوة في الحياة، وتمشي تاخذي لي شي واحد مسمار الميده، شي مسمار مصدي، اش بغيتي ديري به؟ انت خصك الصغر وخصك الحياة، خصك الحيويه، خصك النشاط، تمشي تعيشي مع راساتك. انت خصك شي شاب تبارك الله وسيم جميل جدا اللي غادي يعني تعيشي مع حياة جميله، عنده امل، عنده حياه، عنده تطلعات، باغي يسافر، باغي يتحرك، باغي يعيش، باغي، فهمتي، باغي سميتو عليها، فهمت؟ غتاخدي لي شي واحد عكزان هارب عليه الكار، اش غايدير؟ ما عنده ما يدير مسكين، الغالب الله. ايوا اللي جابوا الله مرحبا. بوتكاريت مرحبا. اغبال علينا هاد البوليسي هذا، واحد البوليسي في ميريكان، مغربي وبوليسي في ميريكان، الله يعمر ليه الدار ما شاء الله، واحد الرجل مشرفنا في ميريكان سميتو بوتكاريت ما شاء الله، تحياتي ليه. قولي لي انت هذا الراجل اللي باغا تزوجي به شحال انت باغا يكون في عمره؟ قولي لي انت. يكون بحال العمر ديالي، بحال هكا ولا 50. ها؟ يكون بحال العمر ديالي تقريبا، بحال هكا. 50 عام؟ ومنين غنجيبو انا 50؟ 50 عام اش غتبغي، اش بغيتي ديري به؟ يجي يديرها من نهار ويودع. انت راه خصك شي واحد يكون نيت شاد في راسو، عاقد راسو شي شوية. اش بغيتي ديري ب 50؟ يجي يسبح لك تما، يهز القرعة الماء ويقابل القبلة، اش بغيتي ديري به؟ لا سمحي لي انا ما متفقش معاك. على الاقل تاخذي عنده 40. 50 عام بزاف اختي. 50 عام نقول لك انا ما تزوجيش، احسن لك. 50 عام وين على 50 عام؟ oui على الاقل بعد 40 عام مزيانه، ما بين 40 عام و 45 عام. يكون صغير مني زعما. ايوا انت عندك 46 عام، 40 عام باش من صغر هو صغير، يصغر حبته على اللي 40 عام صغير، على اللي عنده 40 صغير، 40 ما صغيرش. ايوا اللي جات من اللي جاب الله مزيانه. اللي جات مزيانه، اللي جات من الخير مزيانه. ولد الناس ويكون ما مبلي، ما عنده حتى شي. يكون شنو؟ ما يكون ما مبليش، وشنو اخر؟ انت كيفاش كتصوري راجلك؟ راجلك كيفاش كتصوريه؟ كيفاش كتحلمي بهذا الراجل؟ كيفاش خصو يكون؟ يكون ولد الناس ويكون متخلق ويكون من اول نظره في الاقبال والاعجاب. هاكا، يعني ديك اول نظره في ابتسامه، خصها تكون، خص يدخل القلب. الله يرحم والدي. هاكا، يعني ديك النظرة الاولى ما كان شي حاجه، دي غمزيني ولا ديري هوك، صافي نفهم. هذاك الشيء اللي كاين. هاكاك. معانا فاطمة الزهراء، 46 عام، في الدار البيضاء، عزبه، عمرها ما تزوجت، خدامه، كتصلي الحمد لله، ما عندها لا بليه لا والو، وباغا شي راجل ما بين 40 عام و50 يخلي لي حشمه، يخلي لي الحشمه. يا سيدي يا ربي، راني تندوب بحال ديك اسبرو في الماء. والله الا راه تنحشم، وحق الله العظيم انا محظوظة اليوم اللي طلعت معك صراحه. مرحبا مرحبا مرحبا، نهار كبير هذا. عرفتي شحال انا كنصيفط ليك؟ شرف ليا، والله الا شرف ليا بالله. الله عام يكبر. تقريبا دابا، والله العظيم. مرحبا، طلع اخويا نبيل. ما مصدقاش كاع. مرحبا بك اختي، مرحبا، السلام عليكم. الله يحفظك، الله يكبر عليكم بك. السلام ورحمة الله. تمام اخويا. سي الفقيه. هذا هو راجلك، مفصل، مخيط، مطروز. الحياة. السلام عليكم خويا نبيل. كي راك؟ مزيان؟ مهتم اخويا بهاد السيده؟ مرحبا. اسميتك؟ نبيل. نبيل، ما شاء الله تبارك الرحمن، هادو ما الرجال ديال الزواج ولا حيد، هادوك فرطوطو اللي كينقزوا، هادوك صحابي ما خدامين، هادو ما الرجال ديال الزواج. نبيل، شحال في عمرك؟ 43. 43 عام، تبارك الله، العمر كله ان شاء الله. فايت مزوج؟ فايت مزوج. يعني مطلق؟ اه. شحال عندك د الاولاد؟ عندي أربعة. تبارك الله، الله يصلحهم ليك والله يكبر في عزك ان شاء الله. قول لي السي نبيل، اشنو تتخدم؟ Je suis dans l'environnement أنا. ما فهمتكش. Dans l'environnement. ما شنو dans l'environnement؟ حنا on s'occupe de la collecte ديال الزاج، جميع ديال الزجاج ديال باري كاملة كان. انت فين ساكن؟ في باري. فرنسا؟ فرنسا. وهي كاينه في المغرب، كي دير؟ ماشي مشكل، فين راه المشكل؟ واخا، قول لي، كتكمي؟ كتشرب؟ كنكمي كارو فقط. شراب؟ لا. لا شراب، لا نفحة، لا قرقوبي، لا؟ والو. واخا، كتصلي؟ مرة مرة. مزيان، واخا، هضر مع السيده، تفضل. دير اختي لاباس؟ كتبان لي هي اللي ما مهتماش. الله يحفظك اخويا، الله يكبر بك. لا لا. انا في كازا. انا كنسمع، فين بلاصة في كازا؟ في برنوسي، انتيا؟ آه، عرفت البرنوس، انا الولفه. عندك شي شروط؟ عندك شي؟ شروط يكون ولد الناس وصافي. ريا ما عرفتش، زعما سبق لك مجوج لي وبالولاد، هادي اللي شويه. هادشي اللي عطا الله والساق. ما فكرت فيها بزاف الصراحه، يكون علاش؟ بدون اولاد مزيان. 46 عام هاد مازال بغيتي واحد يكون مزوج؟ بالقل يكون بعدا، ما عرفتش، انا بعدا بحال هكا قلت، هو زعما ما عندي ما ايوا. نقول. ايوا الله يجيب لك شي ولد الناس اللي يكون مازال ما مزوجش وما عندوش الولاد. ماشي غير يكون واخا سبق لي مجوج، ولكن هاد الدراري بغينا يكون خاوي حسن. عندي وليدات. اولي، واش الدراري تي غيسكنوا معاك ولا؟ لا لا. راه خليها، شوف، لا هي بغات واحد بلا ولاد، خليها الحاج، انا عندي صافي بلاش. لا، هدر هدر. لا صافي، انت خصك واحد بلا ولاد، حنا عندنا الولاد، ما يمكنش نسمحوا في ولادنا. شوف، الله يخليهم ليك. امين، لا لا. يخلي لك لا. عز عليك. امين. وفقيه، بلا ما نبقى شاده بزاف، انا نهبط نخليك. طلع شي واحد اللي باقي ما مزوجش. 46 عام خصها شي واحد اللي باقي ما مزوجش. ايه، كنشكرك، حصل لي الشرف. ولكن دابا علاش ما تفهمتوش دابا؟ شنو المشكل؟ لا، المشكل هي خصها واحد بلا ولاد. وحتى الولاد، واش اجي نقول لك الولاد غيسكنوا معاك؟ واش تي باغا الراجل ولا باغا ولاد؟ 46 عام مازال كتشرطي. على تي 46 عام اش غتقلبي عليه؟ لا، خلا خلا، ما من حقها تشرط، الواحد يطلبها كبيره. شوف، انا ما شرطت ما والو، لا، زعما غير انا هضرت وصافي، ماشي. لا، من حقك، الله يا ودي من حقك. ورفقي بلا ما نبقاش هاد لك البلاصة بزاف، خليها طلع على شي واحد اللي يكون باقي بلا زواج وبلا ولاد. يلا هبط هبط، نشوف لك شي واحد بلا ولاد. هبط اخ، هي من حقك. لينا وصافي صافي. لا، الله يا ودي من حقك، الله يا ودي. الله يكبر بك، الله يراك. بالعكس. عزيز وغالي صراحة الله. انا باش شرف ليا طلعت معاك، زعما ماشي. انا باش عجبتيني، اعصابك في الثلاجة باردين. انا راه كناكل راسي من الداخل وانت مبرده مع راساتك. تبارك الله عليك، عجبتيني بالتبرود اللي فيك. الله يحفظك. انا خاصني شي واحد. الله يحفظك. طلع اخويا، شوف هذا السيد تا هو مال هذا، بان ليا تا هو تبارك الله ديال الزواج، دوك الحناك عنده ديال تبارك الله. السلام عليكم. الله يعطيك العمى. آه الله يحفظك، شكرا اخويا، شكرا. قول تبارك الله بعد. ديال الكاميرا ديال ابو، عطينا على الزبور امك، عطيني العمى، الله يعمي بوك من عينيك ان شاء الله. انت، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. دير اخر الكاميرا ديالك. سي معاذ هذا؟ هو هذا ديال الكاميرا. على سلامتك سي معاذ، مرحبا. واش باغي تتزوج ولا؟ الله يا ودي سي معاذ. يلا فتح فتح الكاميرا. السلام انا عليكم. فاتح. قول لي اسمك الله. انا احمد. احمد، قول لي عندك الاولاد؟ عندي ربعة. احمد، شحال في عمرك؟ 46. 46، العمر كله ان شاء الله. فايت فيك الزواج؟ عندي ربعة، كيف فاتني الزواج؟ أربعة، تبارك الله تبارك الله، ما شاء الله. الله يعطيك انت يا الصحة. فين ساكن؟ وجدة. وجدة، تحية الناس وجدة، الله يعمر هذا. وقصاب، ها الشيخ قصاب. كيفاش الشيخ؟ قصاب، قصبة. كيفاش قصاب؟ قصاب الشيخ. كيفاش قصاب؟ واش انت هندي ولا قصاب؟ كيفاش انا هندي؟ واش شتي دابا تخسر الهضرة. قصاب قصاب، ما تعرفش قصاب؟ قصاب الشيخ، قصاب ميقصب. انا كنعرف الشيخ هو اللي كيقرا القران. لا، المشيخه المشيخه نتاع القلال والبندير. جيب لي هذاك القصاب نشوف القصبه. انا دوك عندي راه في المحل. جيب القصبة ونشوفوا القصبه. انا ما عندي الهير دوك، راني في الاخر، راني في. دروك اش عندك دابا؟ اش عندك انت؟ نفار؟ ها صحيت. ايوا قول لي نفار. ها صحيت. انت نفار ها. مرحبا اخويا، مرحبا. الله يعافيك. مرحبا. السلام. مرحبا بالشيوخ ديالنا. قول لي انت يا اش كدير في حياتك؟ هذه هي باغي خدمتك؟ المشيخ، عندي خدمتي، الله يا ودي. الخدمة ديالك هي نفار؟ ها صحيت. انت كتجمع الحوت بحالي. ها الله يحفظك سي معاذ. مرحبا مرحبا مرحبا. قول لي كتكمي؟ كتشرب؟ لا. انا كنعرف النفاره الا بغا يسخنوا الا بغاو ينفروا مزيان ويخرجوا الصويت زوين، ضروري ما يسخنوا شوية القرجوطه. لا. حتى يخرج الصوت مزيان، ينفر مزيان. لا، خاطيني. لا؟ لا. ما لا. كاينش؟ سي معاذ، لا. يعني الطاقة كاينه من عند ربي. ها صحت خويا معاذ. القوة ديال ربي سبحانه وتعالى. واخا، كتصلي؟ الله يا ودي. الحمد لله، هذه هي المهمه. ويا ودي. واخا، هاد البنية بغيتيها ان شاء الله على سنة الله ورسوله. وان شاء الله الا كتب. ان شاء الله. تفضل هضر معاها. السلام عليكم. السلام عليكم اختي. وعليكم السلام، الله يحفظك. اسم الشرود. كي الشرف دايرة؟ ديالك. بخير، لاباس عليك، هانيه وات؟ وتعطينا الشروط ديال اللي بغات كي هي. دايره؟ لاباس عليك؟ السي معاذ. بسم الله. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ تفضل. عندي ربعه تاع البزاز، هذا خايفة من البزاز. الشريف، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ انت مزيانه؟ كي دايرة؟ الحمد لله، الله يكبر بك. الله يعطيك الخير اختي. الله. تفضل، هضر هضر هضر. وانا عندي ربعه ديال الدراري. الله انت دوي يخليهم. معاها، هضر معاها بعد، هضر معاها، تعرف عليها بعد، تعرف عليها. ومن انت؟ من انت؟ انا من المغرب انا. ولي انا ما يصير، انا من المغرب. تحياتي ليك. بارك تحياتي الله للناس ديال فيك. مصر. الله يعطيك الخير. الله يكبر فيك. شتا السي معاذ، هذه الكروه مقلوبة لها هذه. ياك؟ ايوا هاي مصباحنا نبندرو، قالت لك مصباحنا وانا موجده. عطي في قالت حالك. انت من الجزائر. عطي في حالك، هذه ما بغاش تزوج هذه. شتا السي معاذ. انت 46 عام باغا تحمقي لي راسي هنا. طلعنا لك الاول لاباس عليه في فرنسا ورقاتو، غتمشي غتعيشي الحياه، تعيشي la vida loca، تمتعي مع راساتك. 47 عام باش بقى ما بغيتيش طلع لك شيخ الشيوخ، ما بغيتي. واش بغيتي نجيب لك هنايا؟ هذه بغات تطلع على ابراهيم دياز. قول لي، باغا تزوج انت؟ والله يا ودي سي معاذ. واخا، قول لي سمك الله. انا احمد. شحال في عمرك؟ 46 سنه. في ساكن؟ وجده. مزوج؟ مطلق؟ قلتي مطلق. مزوج، عندي ربعه ديال الدراري. مطلق؟ اه. ربعه الولاد، انت قادر تصرف على مرة اخرى؟ كيفاش؟ هذو كبروا، هم خدامين. ما بقيتيش تصرف عليهم؟ آه، قادين بسوقهم هما. ماذا بك تدبر لي وحده على برا احسن. ما كاين، بس ما كاين. قول لي نتايا سميتو عليه، نتايا كتكمي شويه؟ لا. شراب؟ عليك الامان اخويا معاذ زين. تقصاص، كتقصص شوية الكيف؟ لا لا السي معاذ، لا. ما كاين حتى حاجه؟ zéro بليه؟ لا والو. واخا، كتصلي شويه؟ وبطبيعة الحال. مزيان. قول لي، هاد السيدة اللي باغي تزوج بها، وما تكذبش عليا الله يرحم والدين، انت تبارك الله بداك، تبارك الله عطاك الله السر في ذاك ال moustache، تبارك الله شهوة منك راجل. تاع انت راجل زين السي معاذ. ما شاء الله، منور ومقبول. انا غنسولك تقول لي، هاد السيدة اللي انت ناوي تزوج معاها واللي انت خاطرك مرتاح ليها، شحال خص يكون في عمرها؟ من 30 الفوق. ها باغي الصغر، ناوي على الصغر. ايوا انا غادي نموت شهيد. اح، ما بين من 30 تموت شهيد، تاخذ الصغر تموت شهيد. من 30 حتى 40. مزيان، غادي خصها تسجل في محكمة لاهي. من 30 ل 40، مزيان. ها صعد السي معاذ. من 30 عام ل 40 عام، ها مزيان مزيان، لا مزيان. وقول لي، باغي عزبه ولا فايت فيها الزواج؟ السي معاذ، من الاحسن. واش باغيها عزبه، قاد على عزبه، ولا باغيها بلا زواج؟ انا بغيتها عزبه السي معاذ. اح يعني. نعم. يا ان شاء الله ناوي تذبح لينا معزة ولا بقرة؟ ما نهضرش على السي معاذ. ناوي تذبح لينا ان شاء الله؟ بطبيعة الحال، ونعرض لك السي معاذ، نعرض عليك شي بقره. عند جوج عجول. الله اكبر، شفتوا الناس الكرم كي دايره. واحد ليك انت، خاص ليك انت بوحدك. انا شو لما سيلتيش الدم، البقرة دازت، نجي ناكل الشوا. مرحبا سي معاذ، مرحبا. قول لي، بغيت نسولك، انت باغي عزبه ما بين 30 و 40، مزيان عجبني. ولكن بغيت نسولك كيفاش بغيتي المواصفات ديالها، شكلها، تبغيها بيضاء ولا سمراء ولا كحلة؟ ما سمراء ما بيضاء. كحلة. علاش غادي ندي عساس على الكلام انتيو؟ اه. كاين هذيك كحلة. بغيتها كحلة؟ لا. كي بغيتيها؟ قلتي ما سمراء ما بيضاء. وا ما نص نص اخويا معاذ. حنا وتدبر لا. لي منى، وتدبر لي منى بريو. حنا ما نديش. لا. بغيتها moyenne اه صحيت خويا معاذ. واخا، والطوله، تبغي المراة طويلة ولا قصيره؟ السي احمد. انا بغيها طويله. تبغي الطول؟ اه صحيح. شحال تقريبا في الطول؟ 180، 190 حتى 2 متر. او تاخذ مراة طول منك؟ علاش؟ غادي نلعبوا انا وياها la course. تاخذ مراة طول منك. معليش. اييه، وانت يا تبغي المراة دير الزيف ولا بلاش؟ لا، دير الزيف. وتبغيها جالسة في الدار ولا تخدم؟ لا، تجلس في الدار. هاكا هاكا هاكا. وشحال ناوي تعطيها في الصداق؟ ايوا نشوف الراه نعطينا انا شوف، نشوف هي سنت بغات ونتشاوروا معاها ودي تقول. انت على شحال من عول؟ شحال جيب في جيبك؟ من جوج حتى ثلاثة. مزيانه مزيان. ناوي تولد مازال ولا تبتي الله؟ ايوا ناوي نجيب واحد الزوج لا واحد. ناوي تجيب شي جوج؟ اه نعم. مزيان، صافي، تجيب غير جوج بركه. صافي، كي الرنب، انا كي الرنب نجيب غير واحد، بنت وولد، ما نزيدش فيهم خشله. ايوا صافي، الله يسخر. واخا. اللهم معنا السي احمد، 46 عام، ساكن في وجده، هو الشيخ ديال الشيوخ تبارك الله. كاين نفار. صحيح. كي كيشدك حتى باش يكون نفار. انا انسان كي كيكون نفار تبارك الله كيكون في المستوى ديالو. راه باش الانسان تيدفع داك الصوت ديالو تينفر، تيكون تبارك الله مازال شاد مازال. يعني هادشي علاش انا زعمت معاك صراحه، نعرف ان نزيد. تحياتي لك السي معاذ. نزيدك تزوج على راسك. هو السيد باقي يقلب على عزبه، الا ما كان شي عزبه ما تكسبش. هذه من هنا نقولها لكم، ما بين 30 عام لكن ما كان شي عزبه لا تكسب لياش. تكون ما بين 30 عام و40 عام، تكون لي في هذه المواصفات تكتب لي انا نطلعها. اللي عندها ما بين 30 و40 وما عمرها تزوجت، عزبه. اللي مطلقه تحياتي ليها، مرحبا بها. غير هو السيد باغي عزبه. بلاتي نشوف لك شي عزيبه هنا، بلاتي بلاتي. اجا خديجه، طلعها خديجه، طلعها خديجه. يلا، اللي عزبه تكتب انا. اللي عزيبه وعندها ما بين 43 بغات دير هاد الزين هاد الجمال تبارك الله. شوفوا تبارك الله، ما تقول عاد جيستن بيبر. اودي تحياتي لك السي معاذ زين. تبارك الله ما شاء الله، الزين وتبارك الله والجمال والطوله. شحال فيك في الطول تبارك الله، شحال؟ 180، 190 ديك الجوايه. متر 80، متر 90، تبارك الله تبارك الله ما شاء الله، الله يبارك. سامعك. سلام. كاميرا اختي. صيفط صيفط عليا، صيفط عليا. تفضلي اختي. صيفط لي كاميرا. تفضلي. سلام. عليكم السلام ورحمة الله. شحال في عمرك سي؟ 38. ايوا جلسي على مسعودتك. واخا، مرحبا. مسحي الكاميرا ديالك وشعلي الضوء. لا، ما تمسحيش بصبعك، مسحي بشي تريكو. ايوا هو جاك الزين تبارك الله حتى بين يديك. السلام عليكم. سلام، لاباس؟ بلاتي بلاتي، تنقز، تخطيتيني انا ودايز المرا نيشان. الفقيه غير اسمح لي، كنت vitesse، غير اسمح لي. ايوا تبت، زير الصمته. انا مزير. السلام عليكم اختي. سلام. اسمك الله؟ نسرين. ها؟ نسرين. نسرين، طلعتي على قبل السي احمد ياك؟ اه. نسرين، شحال في عمرك؟ 38، 38. 38. وانت يا افينك احمد؟ احمد. هاني معاك. احمد ريح، احمد تما ريح. ما كاين. نسرين 38 عام، فين ساكنه؟ الرباط، في الرباط. ساكنة في الرباط. مزيان. شوف كيهضر مالك. فايت فيك الزواج؟ لا jamais. عزبه. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. اللهم لك الحمد. قولي لي اش كديري في حياتك؟ والو. ها؟ والو، جالسة في الدار كندير حتى حاجه. تبارك الله. يعني ما تتخدمي ما والو، جالسة في الدار بنيته مع راسك، محافظة على راسك في دارك. اه. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله على الابتسامه. ويلي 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 ويلي. ايوا هادشي اللي كاين. السي احمد ديتو، عرفتي شديتي؟ والله الا نش. والله يا مستاج القدافي وما ديرش معاه، تهضرش معاه مزيان. انا لا نوري ما نهضرش عليه. انا نوري لا لك. والله لا، ما لا، نقولها لك، هاد الناس لا. تيبغوا المحنه، ما تيبغوش المضره، تبغوا تكون حنين مع راسك. شكرا. قولي لي يا اختي، كتكمي، كتشربي، عندك شي بليه؟ لا لا. ما عندك حتى بليه، zéro بليه؟ zéro. الحمد بلية. لله. والصلاة محافظة عليها شويه؟ مرة مره. مرة مره. يلا هضر مع السي احمد، تفضل تفضل. السلام عليكم. سلام. مزيان اختي، بخير؟ عطينا الشروط ديالك. كيفاش تعطيني الشروط؟ سلام، بخير، لاباس عليك، هانيه، تبارك الله عليك. ادوي يا صاحبي. واحدة دوينا الفقيه، حنا كندويو. ادوي. حنا كندويو وي، الفقيه. فرش فرش. السلام عليكم. ما تجيش وانت تبدا دير، فرش. واه قلت لي تصلي غير مرة السلام مره. عليكم، بخير، لاباس عليك. مرة مره. لا أنا هضر، أدوي. انا خصني ما تصلي ودير الفقيه. هضر بعد، هضر هضر هضر، يصليو عليك ان شاء الله، هضر. انت كتصلي؟ الله يا ودي، انا صلاة ما نقطعهاش. شوف شوف، هضر معاه. السلام عليكم، بخير، تفضل. انا نديك، خصك تصلي. السلام عليكم، هضر معاه، بخير. قلت لها السلام الفقيه، قلت لها لاباس السلام. عليك، جوها، عاودها عاودها عاودها. السلام عليكم، راكي مزيانه، بخير؟ اه، الحمد لله. والله ما الحمد لله. هي سول الشروط ديالها. واه، عطني اختي الشروط ديالك اللي بغيتي انتيا. انا نبغي نسكن بوحدي. خدام هو بعدا؟ وانت فاش خدام؟ حيدي من جهة الشعه، حيدي انت من جهة الشعه. انا تسكني بوحدك. فاش خدام انت؟ يلا جاوبها، ها العامر. انا خدام شيخ قصاب. ينفر. لا، قصار. نصفار، شغال داير بين نصفار؟ اه. شغال داير بين نصفار؟ سكتي شوية انت، سكتي شوية انت، سكتي شويه. اذا راك واش عاجبه ما الحال. عجبكش واحد قصاب؟ عاجبه الراجل عمكم، شتو القور، ها القور، ما كتهضري انت، خلي السيدة شغال داير تهضر. بين نصفار شويه، شغال داير؟ غير شوية غير شويه. لا شو الحمار يكون غير شوف معقول. الفقيه. يكون معقول. الفقيه. يكون غير معقول. شوفي، لا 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 لا. لا. لا لا، خلي السيدة تهضر، هي اللي معنية بالامر، الله يرحم والديك. هضري مع السيد، شنو؟ قول لنا الشروط ديالك. هضري معاها انت، سول شنو هما الشروط ديالها. واختي، واسم الشروط ديالك انتيا؟ انا قلت لك نسكن بوحديتي ويكون غير معقول، ما كيهمش شي حاجة اخرى. يعطيك 10 المليون في الشهر. هاك يا 10 المليون. لا، شوف شوف، هضر مع السيدة اللي قالت لك تسكن بوحدها، غتوفر لها السكن. الفقيه هذا تفلى، الفقيه راهم يتفلاو هذا. لا. اختي، انا واش غتهضر مع السيد بالمعقول ولا نهضر لا؟ معاك، علاش غنتفلى؟ ايوا هضر، قولها تسكت هي. ايوا آه، الفقيه يستاهل. 10 ايوا الله يرحم والديك، ما بقاش نجي السلعة. هضري معاك. قالت لك 10 المليون، طيوطا هذه هيليكس. طوني. هاد الزين ما يستاهلوش 10 المليون. اختي، لا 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 لا، واش شاربه شي حاجة عادية؟ صافي، عادية. صافي، أنا- خلي السيدة تهضر، الله يرضي عليك. ça va السي الفقيه، اسمح لي. هضري مع السيد، سولي شنو هما الشروط ديالك. واختي، قولي لنا مرحبا، قولي لنا مرحبا، واش بغيتي؟ اه، معاك كنهضر بصح. قولي لي شنو بغيتي، الشروط ديالك. هو تيسمعك هو. الشروط ديالي هو نسكن بوحدي ويكون معقول، ما تكونش قلة النية. واه. وتهلا فيا. طبيعة الحال. وصافي، هادشي اللي كاين. ما الفلوس ولا هذا، انا كنخلي داكشي هو كيجي بوحديتو مع تيسير. الله يعطيك خير، واه، شكرا لك. هذه انسانه معقوله، انت قادر توفر لها السكن ديالها بوحدها؟ كاين السكن. ديالك راسك. عندي السكن واه الله يودي. ها هي قالت لك تكون ساكنة بوحدها. بطبيعة الحال واه. حتى لهنا مزيان. وانت شنو هما الشروط ديالك؟ شنو هما الشروط ديالك؟ تكون مزيانه وتصلي، هادشي اللي بغينا حنايا، وتكون بنت مزيانه. هي بنيه ما عمرها ما غاديش نشكر لك تزوجات، راسي. عزيبه مع راساتها، الحمد لله. الفطور. مرحبا. ايوا حتى لهنا مزيان. واللي بغيت نسول هو بالنسبة لك انت، باش نحطوا النقط على الحروف، غنهضروا ان شاء الله تعالى بالنسبة قبل ما ندوزو لهذا الشيء، قول لي السي احمد، انت انت رومانسي شي شويه؟ بغيت. شويه. كتعرف دير رومانسية شويه؟ وهذا ضروري رومانسي. حنين شي شويه، كتعرف تهضر، كلامك زوين؟ الله يودي، بطبيعة الحال. ملي كتهضر مع المراة كي كتحس بها؟ ايوا ضروري تعامل المراة معاملة اما مزيانه. ملي كتهضر مع المراة كتحس بها كتقلق ولا كتزيان وكتضراف؟ لا، كان مزيانه خالي. هي من انت كتسمع كلامك، واش كتشوفها كتقلق وكتنفعل ولا تتشوف السيدة تبارك الله تزيد تزيان وكتفرح؟ لا، بطبيعة الحال. تتفرح. الله يودي. مزيان، واخا غنديروا لكم واحد الامتحان صغيور بيناتكم. طوني كرات، واحد الامتحان صغيور بيناتكم، صافي؟ مثلا جلسي اختي، لا. واه واه، انا جالسه. تبتي التليفون، حطي التليفون على قاعه. حتى التليفون على القاع. تبتي. صافي، هي تبتات، هي تبتات. مثلا انت عارف ان العيالات مرة في الشهر كتجيهم ديك المرضى ديالهم ديال الشهر، انت راك عارف كاين ولا ما كايناش؟ والتجاوب. كاينه كاينه واه. انت في راسك مرة في الشهر العيالات تيمرضوا. واه الفقيه، واه زيد. حيت كتمرض كتولي عا كتهترف. طوني كراسي، حتى تمرض هاد المرة كتولي غير كتهترف في راسك. واه الفقيه. كتولي ما كتبقاش على طبيعتها، كتبقى تدخل وتخرج في الهضره، خصها غير باش تضارب معاك، خصها غير شي حاجة باش تضارب هي وياك، ياك؟ نيشان الفقيه، نيشان. نفرضوا مثلا هاد السيدة مثلا تزوجتو انت وياها، مشيتي تتنفر، انت نفار. خدمتي تنفار ديالك، جاي مع الدار، حليتي الباب، درتي بروم، دخلتي للدار، مع تلاقيتيها هي مسكينه مريضه ما على بالاش، ضرباتك بطرشه، قالت لك فيك تي الحمار، باش غتجاوبها؟ الغايطه تجي فوق السطح. وي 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 وي. ها؟ الغايطه تجي فوق السطح. كيفاش؟ الغيطه تجي فوق السطح. باش غتجاوبها؟ تضربني انا بسقله وندخل. لا، ما يمكنش. ضربك بالسقله وتقول فيك تي الحمار. ايوا الفقيه، غادي نديهم، راه ما غاديش نديو بوليسي. انسان واش غتعامل معها؟ كي غتعامل معها؟ غتضربها؟ لا، ما نضربهاش، ولكن خص لما تكون محترمه. ها؟ لما تكون محترمه. ولكن لا دارت لك هكا كي دير؟ لا ضربتني بسقلات، لا جوج سقلات. ضربها انت. ايوا ايوا. تعاودها. مسخوط وين هضرها مزيان، عرفت كيف تهضر اصاحبي. هضر انت، هضر اصاحبي. لا، ما بقيتش باغا، ما بقيتش باغا تفقه. ايوا عجبك الحال من قالت جوج سقلات، عجباتك ياكي؟ انا ما بقيتش باغا. اودي فين عجباتني اصاحبي، بقيتي كتقبتي الورقة اصاحبي. كنا غادي معاك مزيان وغادي زوين وغادي قول اصاحبي، غير قول انا راجل، انا راجل ما غنضربهاش وغنعرف كي ندوي معاها ونقول لها حبيبه مالك. غير نضحك الفقيه، غير نضحك السي معاد، غير نضحك ولا لا غير نضحك. اش غتقول ليها؟ لا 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 لا. انت جايبني مخازني هنايا، هذا السي معاد. صافي صافي. السي معاد، هذا بنت. اش غادي تقول ليها؟ انا عرفتك عا كتضحك، راه من قبيلة عيني كنت عرفتك كتضحك. اش غتقول ليها مثلا؟ لا لا، المراة ما تنضربش السي معاد. لا، اش غتقول ليها مثلا لقيتها معصبة، كيفاش غتبردها؟ لا لا. قول شحال تصور في الشهر. اشريفيه. متى اش غتقول ليها؟ هيا قدامك، انت دخلتي، هيا كاعيه، هضر معاها. قول لها هي. قولي لها مالك كاعيه. قولي لي مالك كي كاعيه. قولي لي ما انت مالك مكلخ. قلنا لك انت غتقول لها مالكي كاعيه، قولها لا. مالك انت كاعيه. وجاوبي. فين بقيتي؟ فين تعطلتي؟ ثلاث الوقت. نعم. جاوبها، فين تعطلتي؟ هنا حماد الفقيه. شتي فيه الدغل هذا، فيه الدغل. فين كنتي؟ فيه الدغل هذا ما مصفيش. اشوف الفقيه، هذا غير قول لي هذا واش جواج ولا كوستا. قول لها فين كنتي. انا نقول لها فين كنتي. جاوبها. انت فين كنتي؟ لا، انت اللي غتقول لي فين كنتي. واه انا قلت لك فين كنتي. انت فين كنتي؟ انا اللي فين كنت. دابا هادشي بغيت تضيع لي الوقت. نوضي. الفقيه هذا ما غاديش ما تخدمش الفقيه هذا. ايوا صافي، ما غنتفاهمش انا وياك، راه قلت لك قبيلة. واه الفقيه هذا ما تخدمش الفقيه. ما غنتفاهموش. ما تخدمش الفقيه هذا. سلامة سي فخير. السلام عليكم، الله يعاونك. يلا السي الفقيه، مرخو ان شاء الله، مرخو ان شاء الله. ما هذه ما تخدمش الفقيه، ما تخدمليش هذه. هذه ضربه غا حتى هنايا دايرة كي بريسلي. مالها؟ هذه ما تصلحش الفقيه، ما تصلحش السي معاذ، ما تصلحليش هذه. هذه عندها المحامي مع طرفها، ما تخدمليش. ندبر لك شي حاجة اخرى. خليها تما ان شاء الله نطلع معك السي الفقيه. جاك النعاس، كتنعس كتعيا بكري انت. لا والله العظيم، مرحبا نطلع معك ان شاء الله. راه هبط هبط هبط، راه هاد النوع دغيا كينعس. اش كنقول لكم، خذوا الصغر، راه دغيا كينعس، دغيا خصو يرقد. ها العيالات اللي باغيين يتزوجوا، خذوا ديما الصغر. تاخذي ليا شي واحد كبير خصو دغيا ينعس. انت باغا تسهري، باغا تقصري، باغا تشعلي الشمع، باغا تضحكي مع راساتك، هو يبدا يدير لك غيدور غيعطيك بمصاصتو وغينعس. كنقولها لك، بحال هاد النوع هذا كينعس على كرشو، يعطيك مصاصتو ويرقد. انا كنقولها لكم ديما، خذوا الصغر، خذوا الصغر تربحوا. اللي باغا تطلع تزوج كتب لي انا. اللي باغا دير l'annonce ديال الزواج ديالها تكتب لي مهتمة ولا انا ولا طلعني نشوفوا les commentaires. بلاتي تتبان ليا شي بنت الناس باغا تزوج، حد الان ما بان لياش. انا تنشوف les commentaires. اللي باغا تزوج طلع تحاول تبدل les commentaires. نشوفوا هاد السيدة باغا تطلع. هذا faux compte. نشوف هاد السيدة تا هي. طلعي، طلعني، يلا طلعي. خلود قالت لك طلعني، طلعناها. السلام عليكم. السلام عليكم. انت يا خلود الله ينعل جدك. انت تبلوكيتي اخويا العزيز. والله. اجي bloque، يلا دور بحالك. سير اوليدي سير، سير احنا ما مساليش لك، سير سير سير، راك حياتك عذاب. سير دير compte ديال دريه باش تطلع تقول لي الله ينعل جدك. جدي كنت عرف العلماء اللي جلسوا حداه واللي دازوا حداه. جدك انت كان كيشطح على الشيخات، كان كيلوزها للشيخات، فهمتي؟ مقارنة كبيرة بيني وبينك. او انجليزينو، طلعتي سبيتي لي جدي، جاتني حوته. شي واحد يطلع يسبني تاني باش تجيني حوته اخرى. والله العظيم سب لي جدي باش تعرف جدي فيه البركة. سب لي جدي جاتني حوته. شتي الحلاوة كي دايرة؟ هو تبلوكا وشد في البوله وانا جاتني حوته. انما الاعمال بالنيات. شكون اللي باغا تطلع تزوج؟ تكتب لي انا ولا مهتمة ولا UP. البنات اللي باغيين يتزوجوا غنشوف les commentaires، كنهزو من les commentaires. بلاتي نشوف هاد السيدة هادي شو مسكين شحال هو جالس هنا وصابر. وسهران معاك باش يطلع يقول جوج كلمات. مسكين مكرفص، مسكين محن، مسكين مجرجر. دابا راه نتيجة ديال دوك الزرافات، شحال من زرافة جات وشحال من حوته جات، هو كيدير فيهم ها واخا على والدين امك، واخا تنطلع وتشوف، واخا والله تنفدي هذاك، واخا والله تنطلع وتشوف. يلا هيا طوموبيل، يلا motivation. تا وصلت motivation؟ لا، انا بغيت منك حوته ضد فهاد خينا، بغيت تصيفط لي حوته ضد فيه. صيفط لي حوته اخويا، انا ما صيفط ليش طوموبيل، صيفط لي حوته ضد فيه. شكون اللي باغا تزوج تكتب لي انا، اللي باغا تزوج. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاميرا اختي. واخا دابا. ها أنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش انت ChatGPT؟ علاش؟ واش انت بصح نيت بصح؟ والله الا بصح، وزيد على مهرسه من الفوق. ويلي رجلك هزاتها دغيا. Non مهرسه. هادي غير مهرسه. اي والله الا مهرسه. غنشوف. ها انت شوف، ها هو القبص. مالكي كيفاش تهرستي؟ استغفرت الله العظيم. كنت هابطة كنقز في الدروج وطحت. شحال في عمرك تيا؟ 21. مسحي الكاميرا ديالك راه مضبه. ها ولا السلفقه انا مضبه. اش سميتك؟ سميتي ريم. ريم حطي التليفون وجلسي. وانت ها أنا. شوف راك نقز برجيله وحده، راه قلت لك مهرسه ها. ريم شحال في عمرك؟ 21. فين ساكنة؟ كسكو في الرباط. في الرباط. تبارك الله والصلاة على النبي، ما شاء الله تبارك الرحمن. والديك فين هما؟ والدي هما معايا. فين كاينين؟ فين هما؟ تما في الدار ناعسين، وين نفيقهم لك؟ لا عاد سولتك عليهم. ها هما ناعسين. واخا ما كاين باس. قولي لي ساكنة في المغرب في الرباط؟ مزيان. وانت شنو تديري فايته مزوجه مطلقه؟ مزوجه ما مطلقه ما مخطوبه ما داوين فيا. عزبه. عزبه. تبارك الله ما شاء الله. وانت شنو تديري في حياتك؟ كنقرا. كتقراي فاش؟ كنقرا hôtesse de l'air. ما شاء الله، برافو عليك. شكرا. ما شاء الله ما شاء الله، كتشبهي شي شينويه. بصح كيقولوا لي بزاف، ما عرفتش علاش. ما شاء الله. واش ما دايرة لا فلتر لا والو؟ تبارك الله ما شاء الله. كنفقي. شكرا بزاف. مرحبا مرحبا. اودي زربنا قولي لي انت سميتو عليها كتكمي كتشربي؟ كندير والو اقسم بالله. ها؟ ما كندير والو اقسم بالله. مزيان. والصلاة كتصلي؟ ما نكتبش عليك صراحة لا. تقول هيفا وهبي صافي. مع البوزلط. واخا. وانتيا الاصل ديالك رباطيه؟ لا. منين؟ جبلية. جبلية. شنو من بلاصة في الجبل؟ وزان. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله ما شاء الله. قل اعوذ برب الفلق. شكرا. هاد السيد اللي باغا تزوجي به، الله يقسمه من ظهره، شحال خصو يكون في عمره؟ بس ما عنديش شي âge fixe، ولكن bien sûr ما يكونش كبير عليا بزاف. لا، شحال خاصو يكون في عمره ما بين وبين؟ 25، 29 maximum. انا خصني شي واحد يكون قريب ليا في العقل، نتفاهمو، نضحكو. واحد شارف، وجه sciatique، ولا كينعس بكري كما قلتي قبيله، ما عندي ما ندير به. ها الله يرضي على بنتي. يعني شحال قلتي خصو يكون في عمره؟ entre 25 و 29. ما بين 25 29. وانتي باغاه ضروري مغربي ولا يكون مسلم وصافي؟ المهم مسلم من اي بلاد كان، ما كايناش شي règle كتفكسي لينا la nationalité ديال personne اللي نكونوا معاه. ما عنديش مشكل، المهم يكون ولد الناس ومسلم. الحمد لله. وشنو المواصفات اللي باغا في هذا الراجل؟ باغا طويل، قصير؟ يكون طويل، انا راه فيا متر و80. والله. ويتك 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 يا عباد الله. انت طويلة، متر و80، تبارك الله، اللهم بارك. عمر خويا، تبارك الله ما شاء الله، الله يبارك في عمرك يا ربي. امين. قولي لي، وبالنسبة من غير الطوله، شنو من النوع ديال الرجال اللي كيعجبوك؟ كيعجبك الراجل باللحيه ولا ملس؟ ما كنحملش اللحيه. احياني ارادك gilet، ارادك الماكينة نصلبوها. اش كتبغي الراجل مكرط؟ كتبغي هذوك اللي يكونوا ملسين وعندهم هنايا فليجه هنا، كتكون عندهم طقمه الزين. الدبيبي. لا ماشي الدبيبينه، كتكون عنده واحد الفلحه هنا، كيكون ملس، كتكون عنده فلحه وكتكون عنده ثقبه الزين، كيكون دريويش ياك؟ انت عندك ثقبه الزين؟ عندي. فين هي؟ لا اله الا الله، وحدوه وحدوه. واخا، ومن غير يكون قلتي طويل ويكون ما عندوش اللحية، يعني هذا، ومن ماشي غير مشكل، واخا تكون عنده اللحية ما عنديش مشكل، كيف ما كان هاد الراجل. يا كما كان، واخا. واخا، والعمر قلتي؟ ما بين 25 و 29. ما بين 25 و 29 عام. وشنو هما الشروط اللي كتشرطيها؟ اش سماك الله؟ ريم. ريم، اشنو هما الشروط اللي تتشرطي على الراجل قبل ما تكوني معاه؟ شوف، bien sûr que انا زعما une fille اللي jamais زعما فات فيا الزواج، يعني غادي ياخد يعني داكشي اللي كيديروه، اللي كيكبروه ولاد الناس ببنات الناس، داكشي العادي normal. وحيدة ابوي، انا بوحدي عند والديا، donc il doit me respecter، يكبر بيا، صافي c'est tout. انت الوحيدة اللي عند والديك؟ حلفي بالله. والله. غا قول لهم يكثروا يكثروا، يكثروا مزيان، يزيدوا يكثروا. هادشي عندنا راه ناقص بزاف. قول لهم يولدوا مزيان، ما قادر عندهم صادقة. واخا، يعني انت بغيتي راجل يكون فين ما كان، ما عندكش مشكل؟ ماشي مشكل، حيت انا اصلا ما زعما غير دابا في المغرب، après ما غاديش نبقى نعيش في المغرب. فين غتمشي تعيشي؟ غنمشي نعيش في l'Italie. او غتجي عندي الطاليانو؟ علاش قلتي الطاليان؟ حيت ان شاء الله نوعا ولا نستقر تما. ياه، اشنو غديري هنايا؟ غير نكمل قرايتي غادي نجي نخدم تما ونبقى تما. De base عندي زعما عندي فيزا. و واخا مزيان مزيان. هنا راه شوف، هنا الطاليان صراحة يجوا عندهم مزيان. انت عارفه الطاليان سبحان الله العظيم. واخا قلتي ما بين 25 و 30 ياك؟ اه. واخا شكون اللي عندها، شكون اللي مهتم بهاد السيدة ومهتم بهاد السيدة؟ شي واحد ما بين 25 عام و 30 عام. يلا اللي مهتم بها طلع لي اخويا الظريف شي ولد الناس معقول ما بين 25 عام و 30 عام، شي ولد الناس يكون خدام على راسو، داخل سوق راسو، باغي الزواج بالمعقول. الفقيه إلا يكون كان شي قابل بيا مهرسه، الفقيه يكون قابل بيا مهرسه. انا نقبل بك واخا تكوني بازول ونركبك طرف بطرف. انا نعاود نركب، نعاود فيك تركب، ماشي غير مهرسه. واخا لا، هو لا كان شي واحد مهتم معقول يكتب ليا. يعني كحلتها. بلاتي كنغرق عليا الشواجع. شكون اللي مهتم بهاد السيدة يطلع يكتب ليا مهتم. بلاتي نشوف هاد السيد هذا. اطلع اخويا تفضل. السلام عليكم. السلام عليكم. الو الو. السلام عليكم. سلام خويا بخير. الله يحفظك خويا بخير. تسمعني؟ كاميرا خويا. كاميرا ضد الكاميرا خويا. كتشوفني؟ كتسمعني؟ السلام عليكم. كنسمعك مزيان. وطينا على زبور امك. فقيه راه كبير عليا باينة. لا راه باينة، انت خاصك شي واحد cute وزوين وفنيكيش باش ما يبقاوش يكذبوا على راسنا بزاف. شي واحد زويون الله يعاود. اطلع اخويا. هذا بان ليا شوية داخل. السلام عليكم. صابر. خويا السلام عليكم. كاميرا خويا. جمع راسك. بقى معايا في واحد الدقيقة. ساكن في بلجيكا. ان شاء الله فقيه. حاليا في تطوان. ها؟ حاليا في تطوان. يلا دير الكاميرا. دابا فقيه ما عرفتي من شالها. انا صيفطك بلاتي تفضل. ارى لي شي واحد بعقله، شي واحد يكون بعقله ما بين 25 عام و 30 عام اللي مهتم بهاد السيدة. قلتي سميتك؟ ريم. ريم يا ريم، ريم يا ريم يا. الو الو. كاميرا خويا. هي الاولى، عطيني لبس التيشيرت ديالي وانا معك. فين ساكن اخويا؟ انا ساكن في فاس وحاليا كاين في السعودية. مرحبا. شحال في عمرك؟ يا جنة، في عمري 26. ايه خاصني نبقى. انا مدمر. علاش مدمر؟ ما خلصش الشهر. الو الو. مسح اخو الكاميرا ديالك. انا سرفق. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الاسم ديالك اخويا؟ ميتي بدر. بدر. شحال في عمرك؟ عمري 26. فين ساكن؟ السعودية. ساكن في السعودية. عندك دارك، عندك طوموبيلتك، عندك خدمتك؟ صراحة عندي خدمتي، ما عنديش داري. مزيان، اشنو خدام؟ خدام حلاق كوافور. مزيان، فايت فيك الزواج؟ لا ما فايتش. هاكا كتكمي كتشرب؟ لا ما كنكمي ما كنشرب ما هو. طالب كورة. محافظ عليها؟ ها؟ كتصلي شوية؟ كنصلي الحمد لله. الوالدين في الحياة؟ الحمد لله. راضين عليك؟ اللهم لك الحمد. هضر مع السيدة، تفضل. السلام عليكم. سلام، ça va؟ tout va bien؟ الله الا bien، ça va، انت مزيان بخير؟ tranquille الحمد لله. امورك هانيه الحمد لله. ايه واش نقول السي رفقي، شنو هما الشروط ديالك الا كان ممكن؟ صح ما عنديش هكا شي حاجة fixe، puisque راه كيما قلت قبيلة الا كنتي كتفرج، genre je cherche quelqu'un اللي يحترمني يقدرني، mais ما نقولش لك يوفر ليا، parce que déjà والدي الحمد لله موفرين ليا beaucoup de choses، ولكن يخليني عايشه في نفس المستوى اللي انا de base عايشه فيه صافي. وداك الشيء راه باين، زعما pour faire une famille، pour construire واحد العائله، راه باين شنو خاص يكون عند الراجل، bien sûr que باين حتى كيفاش البنت خاصها تكون، باش هكا ماشي نديرو شي حاجة اللي تكون زعما صادقة 100%. متفق معك. هي اول حاجة اللي شافيك، ثاني حاجة انا متفق معك في كل شيء اللي قلتي. وشنو نقول السي رفقي؟ وانت شنو هما الشروط ديالك؟ والله انا الشروط ديالي شنو نقول لك، تكون بنت الناس ومحترمه وكتحترم الشخص، تقدر الشخص صافي. وعندي شرط ثاني، يعني ما غاديش تبقى عايشه معايا في المغرب، يعني الا كنت الاخر نجيبها معايا السعودية نعم ولا كانت. الا توافقتوا راه فين ما كان راجلها غتبعو، هادي راه باينة. هادشي اللي كاين، انا ما باغيش نستقر انا في المغرب. bien. ايوا sûr. انت خدام في السعوديه؟ اه عندي محل في السعوديه. ايوا فين ما كنتي مستقر غادي تمشي تبيت معاك. وبالنسبة للصداق ديالك، شحال طالبه في الصداق انت؟ انا ماشي بقرا الفقيه باش نطلب في راسي، genre هو وكي غادي يكون هو وحسب كيفاش. وبقرا الله يجعلها تركلك. انا قلت لك واش غتبيعي راسك؟ راه الصداق هذا راس. حشومة عليك. اكثر من هاد الركله اللي انا مركوله الفقيه. لا دابا الصداق ما عندوش علاقة بكتبيع ولا ما كتبيعش. الصداق اي مراة كطلب الصداق ديالها قبل ما تتزوج، فرض هذا، يعني ضروري الصداق ديالك تطلبيه. هذا ربي اللي عطاه لك، ماشي انت كتبيعي راسك. هذا الصداق. سيدنا وسيدكم رسول الله، كتبيعي راسك كتمشي في الحرام، وفرق ما بين غيعطيك الصداق غتزوج. ولكن اسمعني، راه سيدنا وسيدكم رسول الله قال لنا اقلهن مهرا اكثرهن بركة. الله اكبر. شوف، الى كنتي ناوي المعقول، اقسم بالله العلي العظيم، قسما كنحلفك بالله، الى كنتي ناوي المعقول توكل على الله، الى كنتي غتفلى قولها. لا والله ما باغي نتفلى. انا نقول نكون معك صادق والله العظيم. ما طالع راه باغي المعقول. ما طالع اللي عندك راه باغي المعقول. واخا، وباغي نسولك الطول، شحال فيك في الطول؟ هي 85. مزيانه. اللي لبست ال talon غنفوتك. واش داك تلبسي ال talon؟ خليكي في الارض. ما تلبسيش ال talon انت كاع، علاش غتلبسي؟ لبسي دوك الصنيدلات ديال الصباع الصيف هذا. مهتمة به ولا لا؟ ما في الدري ما يتعب. ايوا انا بان ليا ما شاء الله. اش بالك انت بغيتي السيدة؟ ايوا شوفوا، هي انا ما كنتش باغي راه ما نطلعش معاك. اش بالك؟ انا ولا هي؟ اتدوي عادي دوي ما تحشميش. الو. طلاقات. ال réseau بلاتي. الو. مزيان الفقيه، الدري ظريف وكلشي. ها انا، ها انا، ها انا. انت هنا؟ انا، ها انا، ها انا. مزيان الفقيه، الدري ظريف وكلشي. الله يكبر بك. ايوا اش غنقول لكم، الله يسخر يا ربي، الله يسخر الجميع. امين يا رب. انت قول لي والديك فين هما؟ انا والدي في المغرب. ارى داك الشيء، ارى، تعال ارى داك السوت هنا، ارى هنا هاك. قلت لك والديك فين هما؟ في المغرب. مزيان سيدي، مزيان. وان شاء الله الا كتب الله وتفاهمتوا، وان شاء الله حددتوا الموعد ديال الخطوبة باذن الله تعالى، ضروري ما تحضروني معكم. مرحبا، على راسنا، انت الاول السي الفقيه، الله يود. حتى نكون انا العراب ديالكم. مرحبا سي الفقيه. واخا الصراحة انا ما je peux pas aller زعما السعودية وداك الشيء، mais نمشي نهضرو après انا ويا، parce que انا ما نقدرش نمشي لديك. فين انت؟ الصراحة لداك السعودية غادي غيتعدى عليك. ما نقدرش كاع، قلت لك قبيلة انا اصلا غادا l'Europe، genre ما نقدرش. السعودية ما عندك ما ديري بها، انا نجيك من الاخر غادي تذوبي تما. هادشي لا اللي لا، ما كاين. بقاش الحرارة السي الفقيه، العمر ما زين. غتلقاي غير الابل والناقات تما والرمله، غادي غتهيب عليك الرملة غتحرقي، انا نقول لك. ايوا اش غادي؟ انا غننزل الفقيه، يعني. ها؟ انا غننزل عادي. علاش؟ ها؟ علاش غتنزل؟ صافي السيدة ما باغاش السعوديه، انا ما باغيش اوروبا الصراحة. ياك؟ ما باغيش اوروبا. كيفاش؟ انا ما باغيش اوروبا. اش باه؟ انا باغي نبقى في السعوديه، عايش مرتاح في السعوديه، مرتاح انا نفسيا. براحتو الفقيه. السيدة باقا صغيرة، يعني ما تصلح ليش انا الصراحه، واسمح لي. هباطين عزب برمك. عينا ما نصبروا ليك، وعينا ما نصبروا، عينا ما نصبروا. واش حنايا زعما حنايا بياضق، حنا زعما ما نقدوش عليها ولا شنو؟ اختي، قولي لي، سميتو باك شنو سميتو؟ سميتو عبد الله. عبد الله، عبد الله، عبد الله. قولي لعبد الله انا جاي. ما نلقاوش احسن منك الفقيه. ان شاء الله باذن الله في الشهر الجاي انا جاي. صافي؟ صافي. يلا هبطي بحالك، هبطي. شكرا بزاف. هبطي بحالك. شكون اللي باغا تطلع تزوج؟ نشوفوا هاد السيدة هادي هدى، طلعها هدى. هيا غتجيني حوته دابا، دابا غتجيني حوته من عند motivation. motivation هو اللي كيروض الحوت، مول الحوت شخصيا. اللي كتب، اللي بغا تطلع تكتب انا، اللي باغا تطلع تزوج. طلعتي. السلام عليكم. كاميرا ديالك. خويا ما كنعرفش، صيفط عليا. ها؟ اجي عندي هادشي bloque داركم. انت تبلوكيت، يلا جري جري تغسلي الماعن. السلام عليكم. السلام عليكم. ما عندك réseau، هبطي بحالك. السلام عليكم. السلام عليكم. Putain, mais c'était pour rigoler à la base, hein. السلام عليكم. وعليكم السلام. انا كاميرا هكا ديالك. كنضحك، انا هكا كنضحك. السلام عليكم. كضحكي؟ اجيت انا نضحك معاك شويه. اجي bloque داركم انت مع فرس فين كاينه كاع بحال اللي حك موجه. انا راه كنضحك، انا كنضحك. مالك يا بنتي؟ ضاربك ضاربين القرطاسه. بلاتي ضحكي معايا مزيان تبارك الله. طلع يا بنتي، انا راه ما تنضحكوش هنا. باغا تزوجي طلعي مرحبا بك، باغا تفلاي سير بحالك. ال bloque راه خدام ال bloque، والله ما نزقلك. اللي باغا تزوج تكتب لي انا ولا UP ولا مهتمه. وحده من الصحيح كتقول لك انا باغاه ملياردير، لقيتو تا انا لوالديك، لقيتو تا انا. اللي باغا تزوج تكتب لي انا ولا UP ولا مهتمه. بلاتي نشوف هاد السيده هادي، هاد السيده باغا تطلع تزوج. لا privé. واحد قال لي الله ينعل امك. شكرا اخويا، انا كنقول لك الله يرحم من ربك. انا تنجاوبك تنقول لك اخويا الله يرحم من ربك. شكرا اخويا ونعم التربيه. اللي باغا تطلع، اللي باغا تطلع تزوج تكتب commentaire، تكتب لي انا ولا UP ولا مهتم. انا اللي يسبني نقول لي الله يرحم لك الوالدين. علاش؟ حيت انا مربي ولد العائله وكابر، انا ولد ماما وبابا، انا عندي ماما وعندي بابا مربيني احسن تربيه، ما نقدرش نخسر الهضره، فهمتي؟ عندي ماما وعندي بابا الله يخليهم ليا. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاميرا اختي. واخا بلاتي نشعل الضو. الفقيه ما عقلتيش عليا واقيلا. اجي نوريك اش bloque، انا نعقل لك دابا. يلا ال poubelle طلع نعقل عليك. اش بيني وبينك انا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. كاميرا اختي. واخا بلاتي. اش غن بلاتي؟ بلاتي اخويا غير نشعل الضو بعد. ديري الكاميرا شعلي الضوء. لا كون هاني مشدوده، هي اصلا مشدوده، هي مشدوده، خلاتها تهبط على راحتها ويكون عندي مصوره عندي هنا. يلا بالي. بلاتي. اجي. شنو تالي راسك نتايا؟ اجي البوال، اجي اجي البوالات، اجاو البوالات. ما غتزوجوا ما والو، نتوما بحالكم يا البوالات كتبقاو تدوروا حتى كتجيبوا شي كريشه فابور، كتجيبوا شي كريشه فابور عاد كتجي عند امك. ماما j'en peux pas, je sais pas pourquoi il m'a fait comme ça. Il t'a fait comme ça? Comment il t'a fait comme ça? Je sais pas comment il m'a fait. Comment tu sais pas comment tu t'as fait? Comment? Toi, tu es parti avec lui chez l'appartement, tu as entré à l'appartement, vous avez fait le haram, vous avez fait le massage, vous avez prendre les boissons alcooliques, vous faites le haram, chah, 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 chah. Il m'a fait, je sais pas pourquoi. Comment? اللي باغا تزوج تكتب لي انا ما تسمى نطلع. اي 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 على البوخنونه، اي على المخنات. اللي باغا تزوج تكتب لي انا. يا نشوف شكون اللي باغا تطلع، شكون اللي باغا تزوج هنا، اللي باغا تزوج على سنة الله ورسوله تكتب لي مهتمة ولا أنا ولا طلعني. بلاتي غندير واحد الفيديو دابا باش هضروا بانوا مزيان الله يرضي عليكم. بلاتي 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 اخويا، بلاتي بلاتي غندير واحد الفيديو دابا، نبغيكم كلكم تبانوا زوينين باش تبانوا في الفيديو. بلاتي بلاتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. الفقيه راه ساير كيزوج في عباد الله دابا في ال live. احنا راه دابا في ال live في تيك توك، غتلقى واحد الصورة شاعله بالاحمر اختي وخويا، ضغطي عليها ودخلي عندنا، راه حنا في ال live. مرحبا بكم. الفقيه راه ساير كيزوج في عباد الله دابا في ال live. احنا راه دابا في ال live في تيك توك، غتلقى واحد الصورة، غتشوفوا راسكم. غتشوفوا راسكم دابا. واخا نشوفوا شكون اللي باغا تطلع، شكون اللي باغا تطلع تزوج هنا. تكتب لي انا مهتمة، انا مهتمة، ولا طلعني، ولا باغا نتزوج شي وحده من هادو. شكون اللي باغا تطلع تزوج؟ تفضلي اختي. السلام عليكم. اجي هنايا bloque على داركم، شدي ديك الصنداله راك عارفه فين ديريها. يا رب مرحبا. اللي باغا تطلع تزوج كتب لي انا. تفضلي. الظريف حتى هي الظريف. خصني ندير لك واحد ال test، خصني ندير لك واحد ال test جديد. ما بقيتيش عاجبني، لا والو، ما بقيتيش عاجبني، وليتي تطلع ما تتعرفش تطلع. اللي باغا تزوج تكتب لي انا، ولا UP ولا مهتمة، ضروري ندير لك l'entretien، ضروري ما فيهاش مزح. بلاتي نشوفوا اللي باغا تطلع، بلاتي اللي باغا تطلع تزوج. بسم الله. فاطمة الزهراء طلعي. اللي باغا تزوج على راسها تكتب commentaire، انا غنطلعك. بلاتي نشوفوا les commentaires. طلعني، يلا طلعي، طلعني، انا طلعتك. طلع فوق ان شاء الله، القنابل يطلعوا فيك ان شاء الله. بلاتي طلعوا فيك ان شاء الله القنابل يا بنيتي. ساره طلعي اختي ساره. جر الله يجرك للساحه، طيح عليك الشجرة وتنطحك بقرة. اللي باغا تزوج تكتب لي انا، ولا UP ولا طلعني. اللي باغا تزوج على سنة الله ورسوله عند عمي الفقيه، مرحبا بكم. انا حالف تنزوجكم كاملين، ما نخلي فيكم حتى واحد. تا انت اللي مخبي وتا انت اللي مخبيه غنزوجك. كونوا هاني. شحال قدك تخبى، شحال قدك تخبى، راه نشدك نشدك. بلاتي نشوف les commentaires. شكون اللي باغا تطلع دير l'annonce ديالها؟ شكون اللي باغا تطلع تزوج هنايا ونتفكوا منها؟ بلاتي نشوفوا les commentaires، بلاتي نشوفوا les commentaires، بلاتي. السلام عليكم. اللي باغا تطلع دير l'annonce ديالها تكتب انا. بلاتي بلاتي، شكون اللي باغا تزوج هنا؟ كتبوا لي commentaire، راه ما كتبانوش ليا، كتبوا لي انا البنات اللي باغيين يتزوجوا. السلام عليكم. الو الو، هذيك مقننف، هبطوا يعطيك الحكة بلا ظفار. اللي باغا تزوج تكتب لي انا. نقصوا من الضحك شوية، الله يرحم لكم الوالدين، نقصوا شوية من الضحك. اللي باغا تزوج تكتب لي commentaire مهتمة. السلام عليكم. السلام عليكم. كاميرا اختي. سي الفقيه، نقول لك واحد الحاجة، انا من الداعمين ديالك، كندعمك ديما وكتعجبني بزاف، كنتبع لي اللايفات ديالك. الله يسر لك والله يسهل عليك والله يغلبك على من عاداك. قول امين. امين، الله يحفظك اختي. شكرا شكرا اختي، الله يكبر بك. شي وحده اش كتبت لي في commentaire في الفيديو اللي حطيت دابا، واش قالت لي؟ جيت من live، شو كتشطح؟ سميتها نديروا لها واحد التحية، سميتها فاتي الحر، فاتي الحر من فرنسا. شتي انا تنشوف les commentaires، راه تنشوفكم اصحابي ما تنشوفكمش. هي صيفطات لي قلب وما ديرهاش ليا تا abonner، abonner ما ديرهاش ليا، تتفرجي فيا وكاتبه commentaire وما ديرهاش لي abonner. الله يعطيك ان شاء الله الحكة بلا ظفار. مزيان تبارك الله. لا مزيان. شكون اللي باغا تطلع تزوج هنا؟ طلع اختي. يلا بلاتي نشوفوا les commentaires. اللي باغا تزوج تكتب لي انا تكتب لي انا ولا UP ولا مهتم. البنات اللي باغيين يطلعوا كتبوا commentaire باش نشوفكم. طلعي. اللي باغا تزوج تكتب انا، ماشي غنبقى نقلب عليكم انايا. السلام عليكم. السلام عليكم. كمل اختي. ما بغاتش. ما بغاش، انت درتيها باش ما تبغاش. اجي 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 ساده مغطيه داك الوجه على طح حراميات. اجي bloque. ما بغاتش، باينة فيها الاكتئاب ديال العامين هادي، هارب عليها الراجل دابا شي 3 سنين واكتئابات بعامين. والله الا صيفطات لي حوته مولات ال commentaire، انا درت لك abonner، حتى انا ندير لك abonner. فاتي الله يحفظك. شو سبحان الله، درت لها نداء، صيفطات لي حوته في commentaire. خصني نبقى ندخل الكومونتيرات. والله الا صدقت شدات ياك، والله الا شدت. الو فاتي، شكرا اختي الله يحفظك. الو الو، هذه ما عندهاش ال réseau. الظريف الظريف، طلع شي بنت الناس بانت لك في les commentaires، طلع شي بنت الناس هنا بانت لك في les commentaires باغا تزوج، طلع. ما تحمقنيش وما تسممنيش، انا تنقولها لك الظريف، انا تنقولها لك قدام هاد المشاهدين. الو السلام عليكم. الو كازاويه. والحاج. الحاجة. الحاج بخير، كلشي مزيان. الله يكبر بك، انت هانيه؟ الله يحفظك ليا الحاج. والحاج كاميرا اختي. بغينا شي راجل يكون معقول الحاج. وهذاك الراجل اللي حداك ما قنعكش؟ واه يا الحاج خليتيها بلا زواج. واه يا الحاج خليتيها بلا زواج. شناهي؟ يا الحاج خليتيها بلا زواج. شكون هي؟ الحاج. مالو؟ خليتيها بلا زواج. شكون هي؟ هي. شكون هي؟ شكون؟ انا. عطينا على زبور امك. لقيتوني راجل كبير باقي تلعبوا عليا هنا. لقيتوني راجل كبير بلحيتي كتلعبوا عليا هنا كيما بغيتو.